اهلا بكم يا جماعة في vlog جديد. اخترت اني باش نبدا ال vlog بال partie هذه صغرونه باش نحكي فيها وباش نقول لكم اللي راهو اللي عملت بعد ما جيت من تونس. عملت راني ثلاثة فلوجات او ما خلطش الكل، معناتها نعمل المونتاج نتاعهم وكل شيء، donc باش نهبط لكم اخر vlog والفلوجات الاخرين باش نهبطهم الايامات الجاية ان شاء الله. وعلاش اخر vlog؟ على خاطر هو tout simplement فيه شوية معناتها تحضيرات رمضان وكل شيء، وشنو من ال updates في حياتي اللي صاروا الفترة اللي جيت منها من تونس والتوا، معناتها شنو اللي صار وشنو جديد. تشوفوا يعني حاجات يعني اجت كيف ما نقولوا، حاجات يعني فهمتوني. زاد حبيت نقول لكم ان شاء الله رمضان يدخل بالصحة وبالعافيه، ان شاء الله يا ربي رمضان كريم ورمضان يجمعكم الناس الكل، ان شاء الله يكون صيامكم مقبول وصلاتكم مقبوله، يدخل علينا بالصحة وبالعافية وبالفرحة وبالبهجة وبكل شيء باهي. خسارة لاني العام هذا مش باش نعدي رمضان مع العائلة. بالحق نحس اللي هو أولوية انك تعدي رمضان في تونس، خاطر هون فمش رمضان كما تعرف كل شيء. نجم تعمل رمضان، الجو متاع رمضان في دارك كل، لكن مش كيف مش كيما مع العائلة. واني يمكن 2023 مشيت لتونس هكا ايامات قبل ما يوفى رمضان، وكل عشت شوية، فهمتوني، عشت شوية يعني رمضان شوية في تونس وعديت معهم العيد الصغير وقتها. بالحق محلاه. يمكنش العام الجاي ولا اللي بعد ولا وقت ربي يسهل نعدي معهم مع العائلة رمضان. عيني نشوف هيك معاك على خاطر الماسكارا سيلي راهو نهار كامل في عينيا كيما هكا كل شيء، donc باش نمشي نغسل وجهي ونعمل شوية مونتاج ونرقد على روحي. ان شاء الله يعجبكم ال vlog اللي باش تتفرجوا عليه توا، ونشوفكم في الفلوجات الجايين. اهلا بيكم، شنو احوالكم؟ ما تتفجعوش، ما تخافوش، يعني juste ما عنديش برشا من قمت من النوم ونحنا توا باش نخرجوا. مرحبا بكم في vlog جديد. قبل كل شيء ما تركزوش في الحالة اللي ورايا، قاعدة نحاول نغطي le maximum باش ما تراوش. لازمني نعمل نهاير في الدار، وبصراحة نبقى ننظف الدار. بحق الوضعية ما تعجبش و لازمني معناتها قاعدة ننظف bien sûr، تنظيف يعني نتاع كل نهار وكل شيء، لكن التنظيف العميق لازم نعملوه على قريب. وقتاش على قريب؟ ما نعرفش، خاطر ما عنديش وقت، ما عنديش وقت. I have no time today. مثلا today مرتاحة، معناتها ما عنديش ما نعمل، كيف ما تقول نحاول حاسيلو كل نهار شوي شوي. المهم، شنو احوالكم نتوما؟ اش عاملين؟ حابة نشارك معاكم ال vlog نتاع اليوم، باش نخرجوا، وين باش نمشيو، شنو باش ناكل، باش نعمل، باش نحكي معاكم شوية على الرجيم اللي قاعدة نعمل فيه توا. ويلا نحضروا رواحنا توا للخروج. حابين نسألكم يا اخي نتوما كيف اذا بدك تجيب تحضروا رواحكم تمشي الخدمة ولا تخرجوا ولا حاجه، تعملوا قهوة ولا كاس تاي ولا هكا اي حاجة تشربوها تعديوا بها الوقت؟ انا ما نعرفش، حاسه روحي كان هي الوحيدة نعمل في الشيء ذا، خاطر tellement ناخذ برشا وقت في تحضير روحي، حتى باش من غير سبب، ما نعرفش علاش، ما الله اعلم علاش، لا ما ناخذ في برشا وقت. وانا نشرب القهوة باش نحك سنية زاد باش نشرب مرة اخرى، يعني نشرب فيه في الفارغ. نغسلو كل وجهي. قالك يا سيدي باش وجهك يتغسل بالكدا، تحاول انك انت ال produit ذاك نتاع باش تغسل بيه وجهك ما تخلطوش بالماء ولا وجهك ما يكونش مبلول. يعني بالنسبة لي صعيبة شوية الحكايه، خاطر الناس ديما ينبل ال produit بالماء والا وجهي déjà مبلول باش نغسله. اما بالحق يعني لقيت اللي كي تغسل وجهك بال produit كهو من غير ما وجهك يبدا مبلول بالماء ينظف خير بصراحه. يعني لازمك تاخذ زادا وقتك في تنظيف البشرة متاعك. نحن ديما فيسع فيسع. خذ وقتك دقيقة من زمان، غسل وجهك برا ما يمشي ريت تقول عليها. زيد له ميتا، يعني بالنسبة لي في المرحلة دي نزيد له ماء. فما écran solaire شريتو، هذا هو يمشي على اساس écran solaire وزاد معناتها كريم زاد ترتب الوجه. لا في حد برشا اوفرو حالة. ما عنديش برشا من شريتو، راهو مازلت في معناتها في الفترة متاع التجربة متاعو توا. Bien sûr في الايامات الجاية وفي الفيديوهات الجاية نحاول اني نقول لكم شنو بالحق معناتها عجبني والا لا، وشنو اللي تبدل في وجهي حسيته، واللي هو بالحق ي protecti الوجه والا لا. هذا شريته، لقيته معناتها على الاخر going viral على الاخر وكل شيء، donc هيك علاش شريته. ما يوريكمش كيفاش بنتي توا شدت المكياج نتاعي، كيفاش قاعدة تخرب في وجهها. اما اني لازم نحضر روحي، وكان باش نقعد نتعارك معاها ونقول لها ليه وليه وليه. هاد الكريم هزت، نقول لها ليه ليه ليه، اختك ناخذ 10 سوايع واني قاعدة نحضر في روحي هوني. donc خليها ساعات تعمل اللي تحب عليه. بالحق يعني بكل صراحه، فيه معناتها الحاجة مش خطيرة عليها، نخليها تعملها وسجدنيني بركة ما نتلاها بيك. Nummer. تو بالنسبة لي اني تنجمو تقولوا لي اني ça y est حضرت، juste باش نحضر بنت. شوف شعري كيفاش، شعري مش راني من شعري كيفاش شكله. لحظة بركة. Was ist das? Was ist das? اش باش نقول لكم، يعني راني جبدتو اما جبتوش بالكدا، خليته كلي هكا فيه شوية قص. قص. لحظة برك تصير حسي مش خايب، juste نعملو مش طول، juste نقص. جبت بنتي تفاحة توا، قالت لي قصها لي. هيا يجي نقص لك تفاحة، يجي نقصو. جبت كعبة تفاحة تاكل فيها، نقصها لها ونرجع نمشط شعري، ولا هكا نعمل له هكا شوية زيت ولا في سيروم، ما نعرفش حسب. يعني شو كيفاش ما كمل كل فار. Was ist das? Was? قصيت لها، c'est bon. لحظة بركة، juste فما message توا جاي. مورا عندي light هذاك نجم نحطو باش الفيديو نتاعي يظهر معناتها ضوي خير وكل شيء. وينو خاطر زين هذاك باش نحطو، اهو نحطو كل شيء. نحبش نخرج بيه برا، عرفت كي يبدا نعمل زاد في vlog برا، ما نحبش هكا نخرج بيه الشارع، لكن هو راهو it's recommended معناتها لانك تهزو معاك. اغزروا كيفاش يتبدل ال quality نتاع ال videos نتاعك وكل شيء. باش نشوف بنتي بالله فاش قاعدة تعمل. Donc رجعت لكم ونحن كي خرجنا finalement مش عارف شديتو اما بعد نحاول نصايبو مش يظهر هكا هون، مش normal، حاسيل يظهر تعب على الاخر وياسر يدخن، حاسيلوش علينا. توا باش نستنى، قاعدين نستناو في البوس باش ناخذوه باش نمشيو للبلاصه ça va. Juste فقط بنتي كانت تاكل وكل ولدت كحه ونخاف. حاسيلو الطقس بارد على الاخر، الحمد لله على كل حال. okay كلينا حاجة بسيطه. اني راني قاعدة نعمل في صيام متقطع، هذا هو الرجيم اللي حبيت نحكي عليه، يعني اللي اني قاعدة نعمل في صيام متقطع واللي هو بصراحة معاوني باش نقص الوزن. كان اني نمشي بالقدير، راني ساعات ندخلها بعضها الكل، ليك علاش مانيش قاعدة نشوف في résultat قوية منه كل. ما عنديش برشا خاطر من اللي بديتو، وثاني حاجة على خاطرني مانيش sérieuse، ساعات تخبزها الكل، surtout نحب الحلو. حاسيلو تو مهم شيء كملوا شاركوا معايا النهار. ما نعرفش باش نصور، ايش باش ناكل، ايش باش نعمل وكل، لكن هكا نحاول نشارك معكم كل شيء. مرحبا بكم مرة أخرى، رجعت لكم مرة أخرى. مازلت كي وصلت بنتي لدار حمويا، قعدت بحذايا شوية وعاودت خرجت خليتها الغاديكي. هي راهي تشيخ الغاديكي، تحب بابا عزيزها ومرت بابا عزيزها، تموت عليه وعندهم مقتاص وكل شيء، تشيخ الغاديكي. الحاصيلو طقس كيف ما قلت لكم بارد. هنا فما بحيرة، اما tellement طقس بارد ما نجموش تشوفوها. حاصيلو اني بالحق بهت في بشرتي كيفاش وليت période الاخرى. قاعدة نشوف الفرق من يظهر اخر فيديو من اللي اني سكرت فيه ال vlog اللي فات، يعني قبل هذا، حسيت فما تغير في وجهي بالحق. ما نعرفش، يعني خاطر عندي شوية produits هكا جدد شريتهم skin care وقاعدة نجرب فيهم ونعرف فيهم كل شيء. يعني بالك شي هما فما حاجة منهم ما ساعدتنيش في وجهي، والا اني tout simplement معناتها وجهي تعب، والا اني يعني هرمونات ولا ما نعرفش. المهم قاعدة نشوف تغير في وجهي. يعني هو وجهي من قبل ما كانش معناتها parfait، عندي معناتها شوية تجاعيد الخفيفة نتاع اي واحد في معناتها بعد 25 سنة يبداو يطلعوا. اما هونيك الحبوب واحمرار ما نحشمش، باش مانيش نخبي وجهي، نوري عادي، ما قلقنيش معناتها مشكلة. فما خاطر عباد يبداو يعملوا فلتر وكل شيء وماذا بيهم هكا بعد باش ما يوريش. نوري الخايب والباهي، نوريكم الحاجة الباهيه، نوريكم الحاجة الخايبه. مثلا اني وجهي كيما هكا عادي جدا نوريكم، ما يقلقنيش، ما نخافش، ما نخافش صاحبي، عادي نوريكم معناتها ما نحشمش، حاجة عاديه. هذه هي الحياه. راه ساعات نكونوا معناتها في احسن صوره، وساعات نكونوا في صوره ما تعجبنيش مثلا، وهذه حاجة عادية جدا من الحياة الفوق واللوطه. رجعت للدار كيف ما قاعد نشوفوا. عندي فطور déjà من البارح، باش نسخنو. اللي راهو بكري قالوا لي بنتي اقعد افطر وكل شيء. انا عندي déjà من البارح هاني طيبت، عملت هكا صوص ومع روس، شكلها ما يشهيش لكن هي بنينه بصراحة. وراني كي كنت لبرا توا خاطر قعدت نستنى في الكار باش تجي وكل شيء، وليت شريت حاجة اخرى صغيرة كليتها. مستخسره ما شريتيش على خاطر ريجيم ديالي، لكن حسيت روحي بقيت جيعانه، donc باش نسخن هذايا وبعده نعمل هكا snack، healthy snack، وبعده كهو في اقرب وقت نحاول نقص على الماكلة. خاطر اني انا ما نعرفش كان حكيت لكم بالكدا ولا، اما اني راهو الريجيم نتاعي اللي قاعدة نعمل فيه هو ما نعرفش يتم الريجيم ولا لا. المهم قاعدة نعمل صيام متقطع. في الصباح ما نفطرش، مع نص النهار نفطر حتى ل6 تاع العشية، مع 6 تاع العشية ولا 8 تاع العشية، ça dépend وقتاش بديت ناكل. كان بديت ناكل مع ساعة ونص ساعتين نقص مع 8، وكان بديت ناكل نص النهار نقص مع 6، ونكمل معناتها ونحاول اللي اني في الوقت هذاك ناكل حاجات healthy وحاجات ما فيهمش برشا calories. ومن بعد من 8 متاع العشية حتى نص نهار الغدوة نحاول اني ما ناكلش، juste نشرب قهوة، نشرب تي ولا اي حاجة وكها. ونحاول، وحسيت اني هذا عاوني برغم انه كان صعيب من الاول وكل شيء، على خاطر قص عليا عرفت كل الماكلة نتاع الحاجات الحلوة في الليل، كي تجوع في الليل نص الليل وتقوم تاكل حاجة حلوة وكل شيء، هذاك اللي يخليني نزيد في الوزن وكل. donc الصيام متقطع عاوني لاني باش نقص عليه. وهاني مانيش قاعدة كيف ما قلت لكم، مانيش راني parfaite في 100%، لكن قاعدة نشوف في تحسن، حسيت روحي نقصت في الوزن شوية. كملت ال tarte الحمد لله. عندي période ملي كملت فطرت، ما عندي حكاية ساعة ملي كملت فطرت، ما قعدت نعمل في حاجات ما عندها حتى قيمة. كأني زاد الماكينة متاع القهوة متاع الدار تتعدم والا تولي ما عادش تمشي، اني نولي ما عادش نمشي، نولي ما عادش عجبني الحال. نجم نبقى ما غير قهوة والا ما غير حتى شريت تي متاع كيوفي، déjà تعرفوه يمكن. عجبني على الاخر، surtout التي الاحمر فيه شوية سكر وقتها بالسكر، وال سامحوني التي الاخضر بالنعناع بالسكر، عجبني على الاخر. وزوزو فاولي وبقاو لي زوز ماستين. لازم نعاود نشري، لازمني اختكم نعاود نشري. كهو نحاول اني نعمل editing شوية الفيديوهات اللي عندي برشا خدمة متاع editing مانيش قادرة نعمل فيها. وهيك عندي يجي عامين محطوطة غاديكي على اساس بنتي كي باش ندوش حتى لها فوق راسها، لكن ما استعملتهاش، استعملتها مرة بركة ما عجبتنيش، ما عادش نستعملها من وقتها. عندها عامين قاعدة الغاديكي من غير سبب. برشا حاجات في الدار لازم تتنظم بكل صراحة، ولو كنا عندنا مشكلة دي فما حاجات ساعات ساعات تكسر علينا برشا حاجات تقدم ونقولوا ليه خليتها نستعملوها وما نستعملوش، كي نحيوها يمكن نجدد الطاقة متاعنا، يعني نحسوا بإحنا خير. حسيت خلينا نمشي نبدل، نمشي نرتاح شوي ونرجع لكم. رجعت لكم توا، الدنيا ظلمت البرا، نحيت المكياج، بنتي في الدار مرة أخرى، قاعدة نطيب في العشاء، بنتي قاعدة مع بوها تو، حتى لو تسمع صوت ولا عياط ولا تفدليك ولا ضحك راهي بنتي بوها. حسيلو اني نحيت المكياج كما قاعدين تشوفوا. حسيلو خليني نوريكم وجهي مع المكياج. عندي انا هيك راهو تاع ال lumière ما كيك بخل. هذه طلعت الجديد، هذيك الحبة حبوب صغار ميش مقلقونيش تمشي، لكن انا مقلقني الحبوب طلعت لي هوني. like what's wrong with me؟ ال produits ساعة اني والله كنتش نوريهم لكم، لكن عملت مليح كي ما وريتكمش فيه ساعة خاطر كنت excited وكل شيء. نخلي حتى نشوف اني التاثير نتاعهم على بشرتي. bien sûr مش معناتها اني بشرتي كي دخلت بعضها انتي بشرتك باش تدخل بعضها زاده، خاطر مش نفس البشره، كل واحده كيفاش، لكن مستحسن اني معناتها نشوف ال effet نتاعهم على مدى اطول شويه، وبعد نقول لكم شنو ال produits الجدد اللي شريتهم وننفعكم باللي ينفعني واللي ما ينفعنيش حطوا على جنب. طيب باش نعمل هكا كما تقولوا 1 minute makeup، مش حتى 5 minute makeup، خاطر اني تو في الدار، لكن انا نحب نظهر معناتها محليني، فهمتوني؟ نحب نظهر محليني، donc نعمل شوية ماسكارا، يمكن شوية lipstick، خاطر ما نحبش وجهي يبدا اصفر وكل. وراني هذا مكياج مش نعمل دايما ترسيم بعد نعاود نحيه، لكن يصير شوية شويفر. شوية liquid blush. هي دي الخايبة فيه انه انت كي تنزل عليه ما يخرجش، وبعد تنزل عليه شوية اكثر يتفلق في وجهك. قد ايه هذا الكل باش يدير وجهي حموري. تو تشوفوا كيفاش هو هذا لونه قوي شوية، اما باش نعملو ركبت معايا تشوفوا كل شيء وفي الجمال. لهوي. Papi am Schlafen. Oh, darf ich خلينا ني؟ سكر الباب عليه ولا gute Nacht. أنا حاولت نحي توا ال powder هذا، لكن أنا ما بحبش نعمل powder، ما لازمني خاطر برشا برشا يسرت لها برشا. باش نعمل اخر، باش نعمل juste، باش نعمل توا juste حوايج بيك juste تريح، يعني مش حاجة. تعرفوا يا جماعة I cannot wait باش نضعف والله بالحق، خاطر قاعدة نشوف déjà معناتها كي ضعفت شوية كيفاش وجهي تحسن، حسيت والا هو يمكن وجهي ما تحسنش، اما اني يمكن وليت نحب روحي اكثر والا تعجبني روحي اكثر، خاطر بالحق راهو كي تكون overweight ولا السمنه راهي مقبره الجمال، برغم اللي انت كتبدا حاجه ما اقوى منك، راهو ساعات فما عباد بالحق ما ياكلوا حتى شيء لكن يسمنوا، سبحان الله عنده مرض السمنه، ولا واحد قاعد يتعدى بفتره خايبه، ولا واحد عنده عادات سيئه نتاع ماكله، راهو كل واحد شنو ظروفه راهو باش يوصل كيما كيكا. لكن مستحسن حتى راهو كي تبدا بصحتك كل شيء، مستحسن يكون صحتك لاباس، اما كي هي زيادة الوزن باش تكون عند اثر خايب على صحتك وتولي تعملك امراض، وقتها بالحق stop، لازمك تضعف. non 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 non. اما بالحق ربي مع الناس الكل، والله ما هيش حاجة سهلة حتى تعرف، ربي بالحق يعاون الناس الكل. تو باش نعملو. Blush، قلت blush، تعرف شو اسمه ذا؟ Lip gloss. Lip gloss هذا راهو كان transparent اما ولا كيما هكا، ما يقلقش. نعملو نحنا مش بعاد على بعضنا، نحنا صحاب ونعديو لبعضنا وهاد شبيه. اعملوا روحكم شفتوش، هذايا transparent، شوفوا كزين. ايوه، حاجة simple juste في الدار وبرا. باش juste نحس روحي محليلي اللي قاعدة نطيب. لحسن الحظ حمويا مرتو بعثوا لي صوص نتاع مقرونة، ويني تو قاعدة باش نعمل سباغيتي، قاعد نسخن في الماء. جاني حاضر ما طريتها ما نشقاش، جاني عشية حاضر الحمد لله. يظهر اني juste نعمل سناك صغرون ناكل، باش نخلي معناتها شوية من العشاء نتاع الليلة، باش نخلي من الغدوه لاني باش ناكلو نص النهار. حسيت باش راهي الصوص تشهي محلاها حتى فيه حالتي الصحة والله. عملت هيك التونسية عرفتوها هكا، عملت بالبطاطا والجبانه. Finalement اني يظهر باش نعمل لازم نغدو نمشي نهبط نقضي، فما حاجات لازم نقضيهم. معناتها الفريجيدير ماهيش فارغة، لكن الحاجات اللي باش ناخذهم ناكلهم healthy ما عنديش. Donc juste اني تو عندي بسباس، كون باش نقص شوية بسباس وناكلو مع الحمص هذا. وما هو معروف، لكن احنا في مش منه برشا، اما اني ساعدني في ال diet نتاعي، donc شريت منه باش ناكل شوية فقوس. استغفر الله، ما عنديش فقوس، juste كاو ناكل هيك. غدوة ناكل سباغيتي ان شاء الله وناخو وكل ناخو. Bien sûr ما ناكلش quantité كبيرة، راهو لازم نقصو صحني، لازم ناخو شطر سلاطة، شطر سباغيتي كاو. من بعد يمكن نعمل قهوة ولا تاي كاو. انا في الفرش تو، شنو تحبني نعمل؟ جابتني هوني نوري حاجة. تحب تتفرج على روحك ولد عمك؟ زبيس. اي هذا اسمه لحظة نجيب اللايتي. حاسة لو عملت حاجة بس هاك تشوفوا شوية بسبيس ومعاه الكراهو. زبيس. نعم. ده اسمه حمص. اسمه حمص. ما تجيب لي عين. سمنة مدي عين. هي تحب تغني. مامي كده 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 مامي. اوكي. كده مامي كده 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 مامي. هي شو تحب تغني؟ كده مامي. مش خايبة، ما عجبتنيش. مثلا ال combination بيناتهم ما هي صحيحة راهو. Normalement سفناريا وحمص، وإلا يظهر لي فقوس وحمص تجي أبان من خير. أميني ما عنديش على فقوس، احتقصت برشا بوجهي، مش باش ناكل الكل. ما يبسو. كده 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 ماميس. أنا قاعدة ناكل. لا. شوية مش ناكل في ساعة. عاشقة. رقدتها، مسك رقدتها توا. اما شوفوا كيفاش الماسكارا كيفاش. المهم هو اخر النهار توا، c'est bien sûr باش تلقاني تكتكا وتعبة ونروح نرقد. Donc كيف ما قلت لكم رقدتها توا، juste باش نلم الدار شوية. هو normalement راه ساعات حتى راجل قال لي راهو انتي كي كملت رقدتها والا كهو نهارك وفيه كل شيء لازم تمشي ترقد. نعمل هكا نبدا ننظف هكاك، ما نحبش نرقد واني الدار داخله بعض، راهي هي ماشي مسخه، لكن juste لازم شوية تنظيم. مثلا لعبة تو داخلين بعضهم وكل شيء، باش نحاول اني تو نحط هكا حاجة نسمعها ولا نتفرج فيها واني قاعدة نلم فيسع فيسع، نحاول اني نلم فيسع ونشرب هكا حاجة سخونة تدفيني ونرقد على روحي. Donc لميت شوية الدنيا، Ça va معناتها توا normalement. Juste عندك كوجينة مش عجبتني حتى طرف، باش نلمها شوية مش برشا. كمل غدوه. ونحب نمشي قبل ما نرقد وقبل ما نعمل skin care نتاعي وروتين قبل ما نرقد. نمشي نعمل order من عايشك، site عايشك بتاع تونس. خديت منهم قبل، ما عندي برشا من خديت منهم، راه عندي يمكن عامين ولا اكثر من عامين من اني شريت منهم. معناتها وقتها حلو بتاع تونس وحاجة تونسية وكل شيء. و puisque خاطر رمضان جاي على قريب، على قريب على الاخر، يمكن جمعتين يظهر ولا حتى اقل، رمضان باش يجي، donc نحاول نشري منهم يمكن حاجات شوية حلو، شوية حاجات هكا رمضان. المرة اللي كنت في تونس راني جبت معايا حاجات كلها، bien sûr ما جبتش كل شيء، donc الحاجات الناقصين ما جبتهمش، نحاول اني نشري من غاديكيا. حاسيلو بعد ما كملت لميت شوية كوجينة، كنت نخمم اني نمشي هكا نعمل حاجة نشربها وكل شيء. الاخر في اخر لحظة بدلت. حاسيلو هو هذا هو normalement ال site، ولا اني غلطة؟ normalement عايشك.com. المهم لكم معايا. ايوا انا لقيت حاجات ثم كيما قلت ال site هذا معناتها تونسي وخديت منه قبل وكل، بصراحة عجبني، جاني معناتها ça va. وانا باش نعاود توا puisque خاطر رمضان جاي، donc هاني قاعدة نشوف باش نشري شوية حلو، نحب نشري حاجات تاع رمضان، grocery رمضان خير. ايوا توتو ملصوقة déjà عندي. تن عادي نشري حتى من هون ما يقلقش. عنده برشا حاجات اخرى، برشا برشا حاجات تونسية نجم تشريها من عندهم. eh oui حطيلو اني c'est bon باش نعمل order توا. اخترت هذا من كل، اخترت سلطة مشوية، اخترت مقروض، عرفت على اكثر كل محلورة puisque والله شربها سامحوني شوربة و شنو اخر والبريك والتون نجم نشري من هوني، الهريسة نجم نشري من هوني، التمر نتاع تونس نجم نشري من هوني، موجود معناها عندي بصراحة يعني. اما اني juste الحاجات مش شوكوتوم وكل فوري وك السيد سعيد قلت وكروستين هذوك هما نلقاهمش يعني هوني. والشامية هذه متاع هذه الشامية متاع اللوز، هذه من الشاميات المفضلة عند أمي الله يرحمها، وإني تفكرني بصراحة بأمي. en plus أنا نحب الشامية عرفتها، يعني إني قاعدة نحاول نقص في الوزن راهو توا يا جماعة، في بالكم ولا في بالكم، أنا إني توا قاعدة نحاول نقص في الوزن، لكن كو رمضان جاي عنا شهوينا وكل. وهذه بصراحة حسيتها غالية، 25 يورو على 500 جرام، بصراحة برشا، لكن مش باش نعملو نحنا نحبوها، راجلي surtout يحبها بصراحة، يحب على الاخر الحلو هذا كعك ورقة. وشيت سامحوني شيت شوية مقروض وباش نعمل order توا على روحي. راهو على فكرة راهو ال iPad نتاعي مسخ شوية، نحاول ننظفو من بعد. نعمل ال order على روحي وكهو كملنا. تعرفوا قريب 40 دقيقة وإلا ساعة، قولوا نحن 40 دقيقة قعدت وني juste نسكرولي في التيك توك وفي الانستغرام وفي الفيسبوك من دون سبب، هك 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 بدون سبب، قاعدة نضيع في الوقت على روحي. حسيلو توا قريب راهو ماهي ساعة متاع الليل ولا هي ثاني قريب ماهي ساعة متاع الليل، تعب على الاخر. وغدوة لازم نقوم بكري، وغدوة راني زادا نخدم وعندي زادا خدمة نعمل. اما ريتها مخي بالحق راني ساعات كي نتفرج على فيديو نتعدى اللي بعده ونكمل نتفرج في اللي بعده وبعدين نتعدى اللي بعده، ومخي كل هكا ما تركز في الفيديوهات وكل شيء، ننسى روحي وننسى الوقت ومن بعد نندم. حسيت تو juste باش نمشي شعري فيسا فيسا، نحك سنايا نغسل وجهي ونعمل juste crème كهو، مانيش باش نعمل skin care بال produits اللي شريتهم. juste بدي في اتصال لحظة بقى نرجع لكم. حاسة يا جماعة غسلت وجهي حكيت سنايا وتوا باش نعمل juste crème juste باش يرطب لي وجهي. كهو مش باش نعمل حاجة اخرى بصراحة، ما نكذبش عليكم، حتى نشوفوا وجهي يتحسن والا لا. ان شاء الله يتحسن، ان شاء الله نعرف انه ال produit مش مساعدني باش ما عادش نستعملو. كهو تعرفوا نحاول في نفس الوقت باني نعمل مساج صغرون بوجهي. ال étape هذي مهمة على الاخر باش تحاول تحافظ على وجهك، راهو خاطر مع الوقت الوجه راهو يتعب ويتجعد، يعني يتجعد يتجلد، منعرفش حسب كان فهمتوني. ما نشوف اني برشا بنات بالحق صغار ولا جيل صغار تلقاهم عندهم déjà معناتها شوية تجاعيد هوني الكل، والكلنا عندنا منها، راهو عادي، راهو مش حاجة خايبة، لكن نحاولوا ان نحنا ما نخلوهمش يطلعوا في اقرب وقت. المهم كهو that's all، juste باش نعمل بارفان. ونمشي نرقد على روحي ونعمل يمكن كريم في يديا و dodo. خليكم بسلامة.